بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعي قناة خرز عبد القادر، مرحبا بكم. تنطلقوا من جديد في حلقة جديده. مبارك واشتركم. الحلقة ديال اليوم غادي تعرفوا من خلالها بعض الناس وبعض البنات على ما معنى هاد الديسكوتيك، ما معنى هاد البار، ما معنى هاد الحياة ديال الخمور وديال الليل وبائعات الهوى وديال الانحراف. نعرفكم شوية على الاماكن ولا هاد الحرفة اللي غنسميوها حرفه، اللي هي اقدم حرفه اللي عرف في الدنيا، اللي هي الدعاره واللي هي الفساد، وهي الاماكن المعدة لذلك. غنعرفكم عليها من خلال هاد الجريمة ديالنا ديال اليوم. هاد البنت اللي غنحكي عليها اليوم غادي نسميوها، ان ماشي اسمها الحقيقي، غادي نسميوها امينه. امينه، نسميوها امينه. هاد البنت امينه هذه كانت بنت عايشه في واحد الدوار بجنب هاد المدينة اللي انا فيها، اللي هي القنيطره. كانت في واحد الدوار اللي هو كانوا برارك دور ديال الصفيح، وحدهم كاينه واحد الجهة سميتها الفوارات. هاد الفوارات فيها فلاحة، فيها فيرمات، وفيها جرادي ديال الخضرة تيديروا فيهم الناس الخضرة. هاد الفيرمات تيخدموا فيهم بزاف ديال البنات ديال داك الدواور اللي هما مجاورين، وتيخدموا فيهم الرجال. هاد البنت هادي كبرت في دارهم، بنت فقيرة ما عندها شيء، ما قرات شيء، قرات شي شوية وقفات في الابتدائي، ما قدرتش تكمل، لانه المسافة ما بين دارهم في كانت ساكنة في دوك البرارك داك الدوار ديال الصفيح، المسافة ما بين تما والمدرسة كانت بعيدة، وهذاك البعد سبب بزاف البنات باش ما يقراو شيء. بكري وهاد القضية بكري في الثمانينات ما كانوش عاطين، الدولة ما كانش عاطيه اهمية للقرب او البعد ديال المدارس او الثانويات من المواطنين. ساكنة في الدوار خصها تمشي حتى للمدينة باش تقرا. هاد البنت ما قرات شيء، وقفات من المدرسة، خافوا على عائلتهم جلسات. باها مسكين كان عامل فلاحي تيخدم هنا وهنا، هي اللي كانت كبيرة في الدار، امها كانت مقابله الدار، عندها واحد خوها صغار منها، هو هذاك تيقرا، تيمشي يسكر طاب ويمشي ويجي. هذه حياتها الاجتماعية. خرجت حتى هي بحال البنات، خرجت من 16 عام وخرجت تخدم في الفلاحة. بنت تخدم في الفلاحة كما نقولوها بنت الدوار، بنت العروبية، ما في راسها ما يتعاود. ولكن كان عندها واحد المشكل، الا غنسميوه مشكل. كانت جميلة، كانت البنت زوينة، لما خرجت كانت زوينة. هادوك البنات اللي تيخدموا في الفلاحة وراكم تتشوفوهم في هاد الجهة ديالنا ديال هاد الغرب وهاد الجهة، وراكم تتلقاوهم في الطرقان غاديين للفلاحه او جايين، او تشوفهم هازين فوق شي تراكتور غاديين يخدموا، تيغطيو وجههم، تيغطيو وجههم تماما، تيديروا واحد ماشي حجاب، داك الحجاب ديال المتدينين، لا، حجاب ديال تماره، تيغطيو وجههم هكا وتيخدموا وجههم مغطيين. ربما تيعري وجههم حتى تيكونوا وسط ديك الفيرما خدامين، او وسط البلاصة اللي وسط البلاصة العمل ديالهم، عاملات فلاحيات. حتى هي كانت تخرج مغطيه وجهها، ولكن من تيدخلوا يخدموا العيالات تنشوفوهم دوك العيالات الفلاحيات، العاملات الفلاحيات مساكن غاديين، لما تنشوفهم هازينهم في واحد التراكتور، داك الشاريو كما تنقول ديال التراكتور، راكبين في العروبية غاديين يخدموا، ديما غاديين تيغنيو وديما وجايين تيغنيو. تما فين تيونسوا بعضياتهم، تما فين تيتعايشوا مع بعضياتهم، تما فين شوية داك الحزن ديالهم الفقر ديالهم تينساوه شوية، تلقاهم غاديين تيغنيو تيرجموا الطوموبيل تيغوتوا عليه. الله يحسن عوانهم. حتى هي كانت من دوك العيالات ومن دوك البنات، وكانت تخدم، ولكن كانت تمشي كما قلنا تتعري وجهها. ما كانت تتعري وجهها شافها le gérant ديال la ferme. هاد الفيرما ديال واحد السيد هو الملاك ديالها، فيرما ديال الخضرة، فيرما كبيرة، و le gérant هو خو، le gérant خو المعلم، خو مول الفيرما. اذن كانت عنده واحد السلطة. وعنده الفلوس وراجل بخير عليه، هو اللي حاضي، هو اللي مقابل الخدامه، هو اللي مقابل كل شيء. وكما تيقولوا الفلاحه، الحاجة تيتمناها الفلاح هو ولده يخرج ليه gérant، يخرج gérant تما مقابل الفلاحة وكذا وكذا. بعض الناس، هذيك البنت شاف هذاك le gérant، شافها، وعنده واحد ولده، هذاك ولده ما قراش، تيخدم معاه، دري عنده جميع الوسائل الراحه، عنده واحد الدار ديالو بوحدو تما بانيها ليه، فايت تزوج وطلق، فايت خطب عاوتاني وما تزوجش، فايت تملكوا لواحد البنت وما سقاتش، حسب ما تيعاودوا الناس اللي عاشوا معاه تما. داك الدري كان خفيف، كان بلي شوية الشراب، الحشيش، كذا، الكارو، ولكن تيعاون بواه، بواه ميك عليه صافي، تيقول دبر راسو راه راجل. مرة غادي pick-up تيخدم بها، مرة بطوموبيل، عنده طوموبيل. هو نزق، تيبغي يمشي للمدينة بزاف، كما تيقول دوك نزق، دوك الخفاف، تيمشي للمدينة تما تيشرب وتيجي في الليل، هذه حياته. لما انه ما نجحش العملية ديال الزواج واحد جوج مرات، با عاوتاني شاف ديك البنت اللي تنهضروا عليها، هاد امينه، شافها وشاف الوجه ديالها وشاف داك الجمال ديالها، وقال ربما مع هاد البنت هاد الدري ولدي غادي يحمد الله. مشى عند ولدو هضر معاه، قال لي واحد البنت من البنات اللي جاو يخدموا هنايا سميتها امينه، خصك تشوفها كيفاش دايره، شوفها كيفاش دايره. سير عند البنات تيكونوا يخدموا، تيكونوا تيكربلوا مساكن دوك المداري، سير شوفها كي دايره. مشى الدري شاف البنت، غير شافها قال باه والو تزوجني بها، ما هادي ما هادي. فعلا باه مشى بديك المسطره ديال الزواج، مشى عند الاب ديال البنت، تعرفوا في الدوار، ودا مع شي ناس وخطبوا البنت. وباه مسكين فرح، لانه تا هو تيخدم غير عندهم تيكربل، بنته غتزوج ولد المعلم كما غنقولوا، باها غادي يرتاح شوية يمكن من التماره، غيبقى يتهلا فيه نسيبو، البنت غتخدم غتعيش مزيان. هادشي اللي نوى الاب. فعلا دار واحد العرس مزيان، داروا في ديك الفيرما، وجاو لهم مالين الدوار، والبنات كلهم تمناو حياتها، تزوجت بنت ال gérant، تزوجت بنت ولد ال gérant، تزوجت ولد ال gérant، اذا هي ولات لاباس عليها. وسكنها في الدار، ذاك الولد سكنها في الدار اللي عاطيه باه اللي ساكن فيها. البنت ما بقاش تجبد الماء من البير، ما بقاش غادا تابع البهيم، ما بقاش تنوض مع 6 الصباح، ما بقاش تضرب تماره، نقات كما تيقولوا العروبية عندنا، نقاو ليها اليدين نقايا ورجلين نقايا. الا بغاو العروبية عندنا يشكروا شي بنت تزوج شي زواج مزيان، تتقول لك الحمد لله على زواجها، دابا الحمد لله راه اليدين نقايا ورجلين نقايا. هذيك البنت كنت مع ذاك الولد، ولكن ذاك الولد اللي في راسو في راسو. قلها في الدار ووجد لها داكشي اللي بغات وكمل العمل ديالو، بقى في دوك المخدرات وبقى تيهبط للمدينة مقصر، جاي غادي مقصر، ديما جهة سكران، يظلمها ويتعدى عليها على والو، يبقى يطلبها شي حاجة اللي فوق الطاقة ديالها، يغوت عليها، باقي وحالته وحالته. هي ديما تتشكي بواه، اجي شوف اش دار ليا، اجي شوف اش دار ليا، اجي شوف اش دار ليا. واحد الوقت ناض قال لبوه انا ما بقيتش ساكن هنا في العروبية في الفيرما، انا بغيت نسكن في المدينة، نجي نخدم معاك ونسكنوا في المدينة، هذه ما تسكنش هنايا، هذه حقا قريبه لدارهم، ديما غادا جاية لدارهم كذا كذا، تتلاقى مع بنات يخدموا بها هنا في الفيرما، كتعاود لهم وكذا وكذا، ما نخليهاش هنايا. دار السبه، وباي عنده واحد الدار في المدينة، قال لي شوف شتي ديك الدار اللي في المدينة سير سكن فيها. هز حوايجو مشى سكن في الدار اللي في المدينة، هربها من العروبية لانه تيتهمها بانها قريبه لعائلتها وعائلتها تيوشوشوا عليها وداك الشيء، تلقاها جالسة مع ديك العروبية تيخدموا، تمشي يخدموا، تمشي تجلس معاهم تهضر معاهم، بزاف السبايب دارهم هو باش يجرها، باش يحيدها، باش يبعدها، وجابها للمدينة. من جابها للمدينة بدات عندها حياة اخرى، ولا تيجيب صحابو وعيالات صحابو، ولا تيجيو عنده للدار تيقصروا عنده، هاكي وجدي هادي، هاكي طيبي هادي، هاكي ديري هادي، هاكي ديري هادي، اللي عرفتها تديرها، اللي ما عرفتهاش تيعاونوا هذوك العيالات صحابو اللي تيجيو، ولا تيجيبوا الحوت، تيجيبوا اللحم. دا راه اليوم نوضي يلاه اليوم راه معروضين عند فلان، تمشي عنده واحد جبح، واحد la clique ديالو في المدينة، كان تعرف عليهم هو قبل، هما اللي شجعوه باش يجي يسكن في المدينة. هذيك la clique جات تلاقى معاهم، ولاو مرة ضياف عنده، مرة نوضي بسي عليك نمشيو عند هذا، بسي عليك نمشي عند هذا. بقى تيبدل ليها الهندام ديالها، ما تمشيش معايا بالجلابه، غادي تشري سروال، غتشري كذا، غتشري كذا. فعلا البنت تبعت كلامه وتبعت كلام عيالات صحابو اللي ولاو تيتعاشروا معاها، وهما عيالات عصريات كما تيقولوا. ولات البنت تلبس هي ال blue jean وتلبس الجاكيطه وتلبس بحال دوك العيالات وتيجلسوا، ولا تيديها مع القهوه، تيديها مع ال restaurant. بعض المرات تيمشيو شي restaurant مع صحابو، داو عيالاتهم، شي واحد ولا جوج داو عيالاتهم، ولا شي واحد مدخل غير صاحبته تما تيديها، تيمشي معاهم، تيجلسوا، تيمشيو لبلاصه اللي فيها الشراب وتيشربوا وهي تتفرج. ولكن هي تتفرج وعيالات صحابو تيشربوا مع رجالهم. هي تبقى ديما معزولة اللور، تيشدو فيها شي شوية القشابه، ولا تا هو تيزعم على داك الشيء، تيقول لها محشماني قدامهم، وحطيها بيره قدامك، شربيها بيره. بيره اش غدير لك بيره؟ وما عندها ما دير لك. هذوك الشخصيات هذوك شو عيالاتهم كيفاش تيديروا. انت كاع بغيت تحيدي من التعربيات ديالك، بدلنا لك اللبس، بدلنا لك هذا، بدلنا لك هذه. شوف كيفاش تيديروا، كيفاش تيعيشوا، كيفاش تيهضروا، كيفاش تيتكلموا. كوني بحالهم ونسي داك الشيء ديال العروبيه، نسيه. ولا تيزعمها باش تشرب، ونجح في هذه العمليه. surtout السيدة من بعد ما ولدات واحد الوليد وداروا ليه اسبوع عادي، ولات مشدودة به وبالولد، ما عندها فين تفلت، ولا تدير لخاطر. ولا ملي تيجي باش تشرب للدار تيقول لها شربي ديك البيره، شربيها، شربي، شربي هذه. ولا تشرب، ولا تشرب، حتى ولات تشرب معاه، وتعلمت الهضورات ديال موالين المدينة كما تيقولوا، وتعلمت داك الكلام. ولكن لما دخلت مع الشراب ودخلت مع هذا الشيء، او لا تتهضر ولا تدور فيه تتغوت معاه، من تتسكر ما تبقاش حاسه به، ما بقاش شعره به، صافي خرجت ليها قود. هادشي ادى بهم الصداعات، ادى بهم الضرب والجرح بعضياتهم، ادى بهم هادشي حتى البنت ولات تطلب الطلاق، الطلاق والسلام. خرجتي عليا، خرجتي عليا، طلقني. طلقها، عطاها هذيك النفقة ديال الدري. البنت ما قداش ترجع للعروبيه، ما تقدش ترجع، انها ولات مينه اخرى، ولات بنت اخرى. امينه اللي كنا شفنا في الاول ماشي هي اللي ولات. خرج عليها. وانا تعرف الناس خرجوا على عيالاتهم بهذه الطريقة بزاف، العيالات بزاف، الرجال شد مرته من واحد الفئة من المجتمع وطلعها عند وحدين اكبر منه ماديا، وطلعها وقربها لهم وبلاه ماشي، وتيكون بلي تيبلي تا مراته باش يجلسوا مع الشخصيات. الشخصيات مرته تتكمي، الشخصية تتكمي، الشخصية مرته تتشرب معاه في ال restaurant، تيشربوا بجوج، كي تيتقرب لهم بحال هكا، تيجي مسكينه مرا بنت باب الله، تيتقرب لهم، تيتولي حاصل معاهم، تيولي مسكن مرته معاهم. والله الا عرفت ناس داروا هذا الشيء هذا، خرجوا على عيالاتهم باش يتقربوا للشخصيات. ما قدرش ترجع للباديه كما قلنا، وكلات في المدينه، كلات هي وليدها، وبقات تشد ديك النفقة، ولا تقلب على الخدمه، والخدمة لقاتها، الخدمة لقاتها في واحد clinique، دبرات عليها. لان ما تنساوش كان عندها سلاح، عندها واحد السلاح قوي وهو الجمال. ذاك الجمال ديالها سهل عليها منين تدوز، سهل عليها باش تلقى خدمة في ال clinique. لقات خدمة في واحد ال clinique، ولكن هذاك ال surveillant général ديال ال clinique، ذاك الحارس العام ديال ال clinique اللي مكلف، اللي دبر لها على الخدمه، تقرب منها اكثر ودار منها خليله، ولات خليله ديالو، ولات تخدم، ولات تخرج معاه وتيديها هنا وهنا، وتيديها للديسكوتيك، وتيديها للبار، وتيديها للوطيل. لان هي واخده معلومات، خدات دروس اوليه، ديك ABCD خداتها من راجلها ديال الشراب وديال القصاره وديال كذا. وانقطعت لما طلقت ورجعت لل clinique بان في نيتها الماضي لا يعاد، نساو. ولكن هذاك surveillant général profita فيها، لان اولا محتاجه ليه خدمها، profita فيها لانها جميلة وتكون ديالو، وردها ديالو، وبقات يديها فين بغا. ولا تشرب وتبلات في الشراب، ولا تشرب بالمعقول، ولات تيديها لواحد ديسكوتيك، واحد المرقص ليلي تيديها ديما، هو client ديال ديك البلاصة، تيديها وتعرفت معاه، ولا تشري كساو اللي بغات، تعطيها الفلوس بزاف. تشري الحوايج اللي بغات بعد داك الجمال ديالها، ولات معروفة عند المعلم ديال الديسكوتيك، عند دوك البوابين ديال الباب، عند دوك الكراس اللي تيسربيو، معروفه، تتجي معاه ديما معاه. وتعرفت ديك الحرفه، ولات عارفه من خلال السياويه، ولات عارفه اش تيدور في البار، اش تيدور في الديسكوتيك. وهنا غنخرجوا واحد الخرجه، كنت نقولها قبل ما نقولها للرجال نقولها للبنات، ولكن غيستافدوا منهم الرجال. المراقص الليليه، المرقص الليلي، لوطيلات اللي فيهم ديسكوتيك فين تيمشيو الناس تشطيح الشراب، les bars فين تيشربوا الناس، هذوك البنات اللي تيجيو ديما تما، تجي للبار تجي الديسكوتيك، هذوك البنات surtout ال discothèque، المراقص ديال الليل، هذوك البنات اولا تيولوا nocturnes. ما معنى nocturne؟ انا قلتها فرنساوي، ليليين، ما تيبقاوش في النهار، النهار غير ناعسين، وفي الليل تتصوب عليها وتقاد وتتمشي، لان داكشي تيبدا في الليل. هادي الديسكو كما تنقول، مشى الديسكو، دا الديسكو او المراقص الليليه، هادوك تيخدموا بالليل او تيخدموا حتى تيتسدوا les bars. الى les bars اي الحانات ديال الخمر تيتسدوا مع 12 الليل، وما تيبداو مع 12 الليل حتى 3 الصباح ولا 4 الصباح. هذا حال les discothèques في العالم كامل، ماشي غير في المغرب. ودوك البنات اللي تيمشيو للديسكوتيك تيخدموا تما، هما ماشي تيخدموا او تيدبروا على راسهم تما، كل ليلة كل ليلة تيكونوا مصوبين ومقادين، ولكن في النهار ناعسين وفي الليل تيمشيو يخدموا ديما الليل. هذه من جهة الليل، بنات الليل تيمشيو بالليل. ثانيا، هذيك تتولي حرفه وعندها سميه، ديك البنت تولي سميتها entraîneuse. شنو هي entraîneuse؟ اي تجر الرجال الديسكوتيك، تتجيب الرجال لديك الديسكوتيك. وكل بنت تتولي عندها، كاين بنات اللي تيدبروا راسهم، تيمشيو مع الرجال، تيدوروا على الديسكوتيك كاملين، ماشي شغلها، تدخل معاه فيما بغا، هنا وهنا وهنا وهنا. وكاين بنت اللي خصها تعرف مع واحد او تصيد واحد ديال ديك الديسكوتيك، لان ديك الديسكوتيك اللي هي بحال خدامه مع ديك الديسكوتيك. فهاديك الديسكوتيك تتخدم، تتولي تعرف القانون ديال الخدمة تما. اولا خصها تولي تعرف تشرب الشراب، ما تبقاش تشرب زعما جلست مع واحد بقى تشرب تشرب تشرب. هي جات تخدم، واخا جات تقصر تشرب، جات تخدم، جات تدبر على راسها. تتولي خصها ما تشربش، ترد بالها مع الشراب، ما تشربش قدو، خصو هو يسكر، هي ما تسكرش، تبقى حاضره راسها، ترد بالها فلوسه باش الصباح يخلصها، ماشي غير بخيطه في الصباح يقول لها ما عندي والو. هذه من جهه. تحاول بان كل واحد مشيت معاه تقصر معاه ولكن سلت عليه، لان ماشي تمشي مع هذا هذا هذا، سلت عليه، الله يعاون العونات، لان هي تتربح داكشي تتاخذ من عنده لداخل، تتربح الماكلة تتاكل فابور، تتربح les coupes، اي تتخدم كيسان. مثلا الا شربت معاه واحد العدد كبير ديال الشراب وزعما تيشربوه، راه تيعطوها، راه مول ديسكوتيك عندها واحد الحق تيعطيه لها 5% ولا 6%. وثاني خصها تكون تعرف كيفاش تتعامل مع دوك الكراسن، تعامل معاهم غير بالعين، مع دوك البواب اللي بالباب كيفاش تتعامل معاه، مع داك اللي تيدير الموسيقى كيفاش تطلب ليه الموسيقى اللي بغات هي باش تزيد تسخن الطرح كما بغات. راه هي واحد الحرفة معقده، معقدة بزاف. راه ما يقولش البنات وانا زوينة غنمشي للديسكوتيك وغندير اللي بغيت ونمشي للوطيلات ونمشي كذا وكذا. لا، غتمشي غير تخلى ضاربوها، ما تلقاو تيديهم البوليس وتخلى شي واحد تيضرب فيها بالبنيه في الزنقة ولا كذا. اما اللي خصها هذيك راه معرفة وحرفه وخدمه تيخدموها في العالم كامل. في العالم كامل تيكون دوك البنات عندهم واحد المهنه، تولي مهنة عندها قوانينها وعندها ايه وعندها لا وعندها ردي بالك وعندها تشرب وعندها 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 وعندها. ربما البنات اللي تيتصنتوا لي دابا وتيديروا هذه المهنات، الله يعفو عليهم، راه تيضحكوا ولا تيقولوا هاد خينا عارف كل شيء. نعم عارف كل شيء، دوزت 40 عام ديال البوليس وخدمت في الاماكن العمومية اللي هي les bars وهذا وهذا، خدمت وانا بوليسي فرقه سميتها lieux publics، الاماكن العموميه، وعرفنا هاد الناس كيفاش تيتصرفوا كيفاش تيخدموا. راه واحد المحنة معقدة وواعره وصعيبه. ما تمشيوش البنات تقربوا لذاك الشيء، راه فيه غير خلينا نضربوك، لان في الاخر ديالو كاع، في الاخر حتى وحده ما تتسمى ربحات ودارت ودارت. شي اخرين كنت تلقاهم في الزنقة مساكن، تلقاو في الزنقة دوزوا شحال دوزوا ديال les bars و discothèques، ما مساكن في الاخر ولاو جلسوا مع الصبانات. في الاخر مساكن وجهها كثر داك الماكياج تيخسر، وكثر داك الكارو والشراب تتخسر. وهنا غندخل لكم واحد المستملحه قبل ما نخرج ونرجع للهضره ديالي. كانت واحد البار هنا في قنيطره وباقا بار كبيره، وديك البار تيجيو ليها، فيها مطعم وفيها بار وفيها بزاف ديال الحوايج. وكانت واحد البنت من هاد البنات اللي تنقول لكم ديما تتجي لديك البار، وحتى بار ما بقات قابله على ديك البنت، وحتى ديسكوتيك ما بقات تدخلها، لان ولات غليظة ديك البنت، غليظة مع الشرابات، ولات تلبس الجلال. ما بقات صالحه الديسكوتيك صحاب زعما الشطيح وهذا، ما بقات صالحه وتتجي ديك البار. والمشكل ديالها ولا تعاطيها غير الشرابات، اللي جلس معاهم يعطيوها الشراب الشراب الشراب، ومتى تشوف تبقى تغني، ديما تتغني. واش تتغني؟ تتغني هي الميمه، ديما غير تشرب وتبقى وهي الميمه ويا كان مرضية وهي الحبيبه. وكان مول البار سوسي، تبقى تغوت، تعيط لواحد خينا، ودا خينا سميتو القرجومه. علاش القرجومه؟ عنده حلقة غليظ، تيبقى تخونتو اش دير تما دوز هاد الجي، هما يسميو القرجومه، شي وحدين تيسميو ستيريو. وكان تيقول لي داك السوسي ديما دير واحد الجلابه، داك مول البار كاع يقول لي قرجومه شوف هادي بعدا، شوف هادي بعدا من وضع ليا تصدع هنايا، تمشي لدارها، تمشي عند مو خدامه، تبكي لي على مو هنا. تينوضوا تيقول لها نوضي خرجي، قالك المعلم خرجي. وأنا المجد مالك انت ديما تغني امك امك امك، هاد امك مالها؟ تتقول لي ورا امي ماتت وانا بقات فيها. سير الروضة وغني عليه، سير غني على امك في الروضة بعد مني من هنا، تنوض لي الغوات هنا. ديما تيطلبوا عليها وديما تسكر، وديما تسكر، غير تسكر تبقى وقولوا لامي وهي الحبيبه. عاود ثاني داك السوسي خرجها قرجومه شوف هذه. وخصهم يتبحثوا على ذاك ال garçon، وخصهم يتبحثوا على ذاك ال portier اللي في الباب، ذاك ال videur، وخصهم يتبحثوا. راه ماشي سهله، اي واحد فيهم يقول له خرجي خرجي فحالك خرجي فحالك خرجي فحالك. هاد البنت هادي تعلمت لهاد الحرفة من خلال ما تتشوف مع ذاك خينا. واحد الوقت عاقت، قالت لي واش انت تخدمني في ال clinique وتخدمني في هذا، نخدم هنا وكذا وكذا، اذا كنت انت تبغيني وانا ديالك وخليها ديالك وصاحبه ديالك، ياك الكرا ديالي تتخلصوا ليا؟ قال لي ايه. ايوا جلسني جلسني بلا ما نبقى نمشي لل clinique. قال لي لا، المعلم يعيق وكذا ويقول لي فين مشات، تعرفوك معايا وتعرفوك هذا هذا. قالت لي اخويا الله يعاونني يعاونك، ما نبقاش معاك. كيفاش طلقت من هذا اللي خدمها وتيديها كل ليلة او السبت او كذا restaurant وتوكلها ولبسها ويعطيها، وبغات تطلق منه وهي كاريه وعندها ولد حتى عند امها، خلاتها عند امها في الدوار، عندها مسؤولية ديال والديها. هي بغات تمشي للشمال، بغات تمشي للشمال، بغات تمشي للشمال، لانه شي وحده تما تلاقات بها بالديسكوتيك وقالت لي احسن لك الا بغيت تخدمي هاد الخدمة وانت زوينة سير للشمال، كاين ال touristes، كاين كذا، كاين لوطيلات، كاين كذا، كاين كذا، كاين كذا. مشات لطنجة، مشات البنت لطنجة، تفرقت مع هذاك، وفي طنجة دبرت راسها ولات خدامة تما نفس الخدمة، ولات حريفية، مقاهي، discothèques، les bars كذا، عايشة في هذا العالم ديال الليل، تخرج بالليل وعايشة في الليل. تما تعرفت مع واحد خينا سميتو الليبي، وهذا الليبي هذا ماشي ليبي، هو مغربي ولكن تخدم في ليبيا. فاش تخدم في ليبيا؟ تخدم في البترول، تخدم 20 يوم وتجلس 10 ايام. وهنا نقول لكم واحد الحاجه، الناس تخدموا في البترول في العالم، تخدموا في البترول، البترول تيكون من عند الله غير في بلايص الواعرين، غير في الصحاري، غير في الثلج، غير في البحر، غير في بلايص واعرين. كيعرفوا البترول ما تيجبدوش حدا، قليل في افريقيا، فهذا اللي تلقاوه في الغابات، حتى في الغابات فيه تماره وفيه العذاب. البترول جوج معادن خلقهم الله فيهم العذاب للعمال، الذهب والبترول، العذاب والوسخ وتماره. عليها كان تنشوفوا بان الناس العمال ديال اللي تيخدموا في البترول او في الغاز الطبيعي وداك الشيء تيجبدوه، تلقاو تيخدموا الشهر كامل، تيخدموا مثلا كاين تيخدموا 15 يوم ويجلسوا 15 يوم، بحال دوك اللي تيخدموا في البحر، اللي تيجبدوه من البحر او في الصحاري، كان تيخدموا 20 يوم ويجلسوا 10 ايام. هاد السيد كان في ليبيا خدام، تيخدم 20 يوم وتجلس 10 ايام، وديما تجلس 10 ايام. ديك ال 10 ايام تيسلا تيجي فيها من هنا تيجي لطنجه، تيجي لطنجه اللي هي بلادو تيجي، ولكن تيجي ديك التماره اللي تما تيدوزها هنايا غير زهو، شراب وكذا، ديسكوتيك وهذا وهذا. وفي ديك الديسكوتيك، ديك المراقص الليلية تما تعرف مع امينه، تعرف مع امينه وبغاها، بغاها وعنده الفلوس، وكانت كاريه في واحد الحي شويه. مشات لطنجه، كانت مع واحد صاحبتها، وقال لها لا، ما تبقيش عندك صاحبتك تديرونجيني، تجي امها، تجي اختها، تجي كذا كذا كذا، ما بقاش نمشيو عندها. كان في الاول تمشي هو لوطيلات، من بعد كرا ليها، من بعد كرات هي، لما كانت ما عجبوش الكرا حولها من الكرا وسكنها وسط المدينة في واحد l'appartement مزيانه. وقال لها شوفي، انت وليتي غير ديالي انايا. تتقول لي لا، انا ديالك، d'accord، ونتسناك حتى تجي، d'accord، ولكن انا بلي نخرج، انا ندير غير كويسات ونجلس مع البنات وكذا وكذا ونقصر، ما تخافش عليا، انا ما نقرب لحد، ما نمشي مع حد، ما كذا ما كذا. بغاها مزيان وبقات يصرف عليها وبقات هي عايشه، ولكن بقات البلية ديال الديسكوتيك. هو تيمشي لليبيا وهي تتخرج، هي تمشي لليبيا وهي تتخرج، ديما ديما ديما. لقات واحد البنت، بنت البلاد ديالها، لقاتها تما في طنجه، لقاتها وتعرفت معاها. وديك البنت قالت لها اختي، انا راه عاد جيت هنايا تندبر على راسي وداك الشيء وهذا وهذا، دابا راه تنسكن غير في واحد l'hôtel ساكنة فيه ومغلي عليا وكذا كذا. حنت منها، ودوك البنات تيتحنوا بعضياتهم، سبحان الله. حنت منها وجابتها، قالت لها اجي سكني معايا حتى تدبر على راسك. سكنت مع هذيك البنت، وديك البنت عندها اختها، سكنت معاها وجايبه مع هذيك البنت اختها، وجات مع اختها. قالت لها اختها هذه راني دبرت لها عند واحد خينا pâtisserie، هي صغيرة وما تعرفش، حنا ما عندناش، دبرت لها pâtisserie. هذيك جابتهم سكنتهم بجوج. هذيك البنت ولات تمشي معاها، تيخرجوا الخرجات، وديك البنت الاخرى بقات خدامه، اختها بقات خدامه صغيرة pâtisserie. هذيك الصغيرة اللي خدامه pâtisserie ولات تجي هي للدار قبل ما تمشي للخدمه، تتوجد لهم غداهم وتوجد لهم داك الشيء، حيت هما تيجيو في الليل تبقاو ناعسين، تجبد لهم داك الشيء، تطيب لهم غداهم داك الشيء وتصبن لهم الحوايج وداك الشيء. الاخرى تتخرج مع accompagnateur، تمشي هي وياها un groupe cycliste كيما تيقول، تيمشيو بجوج يجيو بجوج. لما تيمشيو للديسكوتيك يقصروا بجوج. هذيك كانت تدبر على راسها، ديك الجديدة تدبر راسها تمشي مع شي واحد، الاخرى كانت تترجع للدار، لان هذه انا مع الاخر ماشي مع حتى شي واحد، ولكن تمشي للديسكوتيك وتمشي للبار. اليوم غدا، اليوم غدا، الاخر واحد النهار جا تما قال لها اولا هاد البنات هادي وهادي مشيو في حالهم، بقاو ساكنين هنايا، كري ليهم ولا دبر راسك معاهم، سيري تشوفي وين نديهم. انا سكنتك بوحدك، سكنتك بوحدك، خليك بوحدك، وسمعت بغادي تتخرجك، هذه ولا تتخرجك وتديك les discothèques. لا واخا تمشي، راني عاهدتك ما ندير هذه ما ندير هذه، صافي، لا لا، نمشي بحال الله يرحم والديك، انا بغيت الهنا مع راسي وكذا كذا. خرجت ديك البنت وساعدتها، لقات واحد البنت هي واختها واحد البيت هي واختها، عاونتهم باش تسكنوا فيه وبقات معاهم باتصال، bien sûr معاهم باتصال، تتعاونهم وكذا كذا. ديك البنت بقات في ال pâtisserie خدامه، وديك البنت ولات تخرج تتلاقى معاه من هنا لهنا. هو ولات في ديك الدار تيدوز ديك ال10 ايام، ولكن بدا تيغوت، فيما تيجي تيغوت، من تيديها les discothèques و les bars، تيجمع خبيرات بان خرجت، راه ان مشات، راه ان كانت هنا، ما كانت هنا. تعرفت هي وداك الليبي وما بغاهاش هو. هو كان ربما كما تيقول هو في المحضر ديالو كان ناوي الزواج معاه، كان بغى يخليها الزواج، ولكن هي قطعت. من تيمشي هو ديك ال20 يوم هي تتقنط، اما تتهبط لدارهم طلع عليهم، ولكن ما تبغيش تبان قداك ذاك الدوار، ديك الهيئة اللي ولات فيها وداك الشيء. غيسولوها تعطيهم داك الشيء كتب الله ورجع، واما تمشي كما قلنا تمشي تقصر، ولكن تترجع. تتقول هي كانت تقول ليه ترجع، انا ترجع لداري، واخا نمشي نجلس شي شوية ترجع لداري، ولكن هو ما بغاش تبقى تخرج. واحد الليلة كانوا شاربين بجوج هي وياه، شربات هي وياه وما يدابسوا، وقال لها امشي بحالك، صافي ما بقيتش باغيك. الشراب ادى بهم الضرب والجرح بعضياتهم، ولاو تيدابزوا كذا خدامين، اعطيني نعطيك، دابزوا. البنت مع الشراب هذا قوية وتشدت معاه وهرست واحد القرعة وضربته لهنا راسو، وخدا لها القرعة من يديها وضربها، ضربها حتى هو راسها، وضربها واحد الضربة في فخدها. شي جيران تما حداهم بقاو تيدقوا: اش كاين؟ اش كاين؟ امينه، مالكم امينه؟ صافي ما سمعوا الجيران. قالت لي صافي اسكت، صافي صافي صافي. ما بغاتش هي الشوهه الجيران، صافي سقروا كما قال هو. هي ما بغاتش الشوهه، انا بغيت الشوهه. قالت لي خرج عليا. هو يخرج، خرج، تيقول هو لقى واحد الزر في الباب، قال لك والو باس، تعرفوا تيجي تما، عرفوا انه معاه، عارفين انه الليبي هذاك راه معروف. خرج قال لي صافي صافي، ما بينناش، ماك مجروح، ما بين مجروح. خرج بحالها. هي اتصلت بديك البنت وقالت لي اجي انت دابا. جاو ديك البنت في الليل، جات عندها قالت لها شوفي حالتي كي دايره، شوفي الدار كي ردها ليا. جات هي اختها في الليل، دخلوا عليها: مالك؟ اش وقع؟ قالت لهم ها انتم شوفوا اش دار ليا، شوفوا اش دار ليا، شوفوا اش دار ليا. هذاك العساس ديال الزنقه، العساس ديال الزنقة شافوا الليبي خارج. العساس ديال الزنقة اللي هي تدور معاه ديما، لان كانت بعض المرات تكري طوموبيل تتسوقها تخليها عنده قدامه يعس عليها كذا، وهي تعجبها تكري الطوموبيلات لانها ولات لها شان. قالت لي سير عيط لي على فلانه وفلان تعرفهم. مشات تما ديك الحومه، قلب عليهم، جابهم. قالت له شوف واش دار لي، شوف خدي انت، شوف خصني تسيل بالدم، صافي ديني اختي السبيطار. دار لها واحد الزيف على رجليها، غطاو لها، مسحوا لها شوية الدم، لبسوها واحد الجلابه ديالها، داوها للسبيطار. لما داوها للسبيطار، البنت دخلت في غيبوبه. الطبيب جا عند هادوك، قال لها شكون اللي جا معاها؟ قال لها انا. قالت لها البنت راه حاله خطيره، دخلت في غيبوبه، شكون اللي دار لها هادشي؟ قالت لها سيدي واحد السيد تعيش معاها. قالت لها ما كاين باس. قال لها غنديوها دابا للسويسي، دابا خصها تمشي للسويسي، الحالة ديالها حرجه وخطيره. دوك البنات قالوا واخا، ولكن اش داروا؟ جوج خواتات اتفقوا، قالت لها يلا نمشيو بحالنا. الصغيرة قالت الكبيرة يلا نمشيو بحالنا، والكبيرة قالت الصغيرة يلا نمشيو بحالنا. نمشيو بحالنا، اش دخلنا في هاد الروينه هادي؟ غدا تموت ونوليو حنا فيها. هما يمشيو بحالاتهم. سلتو. الطبيب دار هاك وهاك، البوليس جاو لعين المكان، شافوا السيدة مضروبة في حاله غيبوبه. شكون اللي كان معاها؟ واحد جوج بنات. شكون جوج بنات؟ جوج بنات. فاش جابوها، جابوها في طاكسي كبير، الطاكسي الكبار ديال طنجه، جابوه في واحد الطاكسي كبير وحطوها ماشي في l'ambulance. شكون هاد الطاكسي؟ ما عرفت شكون اللي خدا هاد الطاكسي، ما خداش مول الطاكسي، هبطها وزاد في حالتها. البنت داوها السويسي. لما داوها السويسي، لقاو البنت بانها عندها hémorragie في العرق ديال الرجل، ديال الفخذ. قلت لكم شحال من مره، ماشي انا اللي قلتها، اطباء اللي تيقولوها، اطباء الجراحة تعرفوها. عندنا واحد العرق في الرجل، في الفخذ، الا تقاس ذاك العرق فيه الموت، بحال تقاس القلب، تيقتل، لانه واحد العرق لما تتضرب تتقطع، تيهرب على بعضياتهم. خصو عملية تكون بالزربه وبسرعة وتفتح ويلاقيوه. في واحد العملية compliquée ما تنجحش في اغلب الاحيان، تعرفوا اطباء هادشي، اطباء الجراحين تعرفوا هادشي. ضربت في ذاك العرق، السيدة توفات، ناهيك على الضربة اللي كانت عندها في الراس اللي سبت لها في الاغماء. توفات في السويسي. هنا التتبع ديال الشرطة القضائيه، التتبع ديالهم ديال البنت اللي مشات، لان البوليس كان فاش مشات السويسي خصهم، ماشي البوليس راه ماشي شي واحد تيقول لهم هذا راه غيديو السويسي ولا غيديو شي طبيب ديال الاختصاص ولا كذا وكذا، غادي يقولوا صافي يديو الله يرحم الوالدين. لا، تيخبروا السيد وكيل الملك، وكيل الملك تيقول لهم وتبعوا الحاله. هذوك الناس تبعوا الحاله، البوليس la PJ ديال طنجه تبعوا الحالة ومشاو تبعوا البنت، لقاو البنت ماتت. ولكن شكون هي هذه البنت هذه؟ شكون اللي جابها؟ منين جات؟ بقى البحث. البحث اولا لقاوها بالبطاقه الوطنية ديالها. البطاقة الوطنية ديالها عرفتهم العائلة ديالها، انتقلوا ومشاو للعائلة ديالها في ذاك الدوار ديالها. السلطة القضائيه، هذا الشيء راه تيبان، تنقولوا على عجالة تيبان سهل، ولكن راه واعر، لان باش تشد طريق الرباط وترجع طريق النواحي ديال القنيطره، الله يحسن العوان ديال البوليس. مشاو تما عند عائلتها. عائلتها تيقولوا هي بنتنا كانت مجوجه وطلقت، كانت مجوجه بنت واحد ال gérant، عندها وليده هو هذا تشوفوه، ها هو واقف قدامكم، راه تيقرا وتتخدم عليه، وراه كانت تما ومشات لطنجه ولات خدامه في طنجه. هذاك خوها قال لهم انا عارفه فين خدامه، فين ساكنة في طنجه، لانه العنوان ديالها هي ديال البطاقة الوطنية ديال دارهم ماشي ديال طنجه، ما بدلتش العنوان. هناك في كانت شوية المشكله. مشاو اخوان، مشاو لذاك العنوان مع خوها ولقاو ديك الدار ديالها وحلوا الدار، شافوا اشنو كاين. تيلقاو الدار اولا هناك ما يثبت، كما تيقول الطابله، عندنا حنا البوس نقولوا الطابله تتهضر. ديك الطابله هضرت، اش تقول؟ هاد الناس كانوا تيشربوا. الطابله هضرات، الطابله ما تهضرش bien sûr، ولكن قرعه الشراب كذا كذا، من هناك كان السكر. ثانيا هناك كانوا جوج اشخاص، كيسان، جوج ديال الصحون، تتبين الطابله وتتقول بان هنا كانوا جوج الناس ومقلوبه الدنيا. اذا كانت النهار ديال العراك ديالها مع داك السيد، باقي ما عرفوش. ولكن لاحظوا بان في بيت النعاس ديالها وفي هاد الجهه في الحويجات ديالها كلهم محطوطين محيدين، خاويين الماريو خاوي. شي واحد كان تيقلب على شي حاجه، او جا شي شفار، او هذاك السيد لما ضربها ناض تيقلب. ولكن ذاك السيد لما ضربها وخرجات وهزوها في طاكسي وغاديين بها دوج بنات وكان العساس واقف، راه كانت السيدة تهضر عاديه، راه عادية تتهضر، وهي عيطت على العساس وهي اللي قالت لي شوف لي شي طاكسي. من جاو البنات بجوج وجاب لها طاكسي، كانت تتهضر. اذا ما قالتش راه كان سرقت ولا سرقني ولا شي حاجه، ولكن شي حد سرق، دخل وقلب في الدار كامله، دوك الماريوات ديال محلولين، حوايجها محلولين. كان هناك شخص، اما هذاك الليبي او غيره، اللي قلب ديك الدار وعطى لها شي حاجة داها. البوليس ولا تيقولوا هل هاد البنت ضربات لان اللي كان معاها مجرم؟ وكان تيقلب على شي غاية، شي حاجة، وسرق شي حاجة وضربها. اللي غيثبت هذا الكلام ما كاينش، ولكن الجيران وهذا تعرفوا راه جوج بنات كانوا معاها، راه جوج بنات تيكونوا معاها. شكون هما هاد البنات هادو؟ هاد البنات ما عرفهم حد، ولكن العساس تيقول وحده فيهم تخدم في واحد pâtisserie هنا، واحد الدريه صغيرة كانت عندها ديما، راه كانت ديك الليلة فاش جوها في الطاكسي، فاش الزينة راه كانت. مشاو البوليس يقلبوا على ديك البنت، ما لقاوهاش في ال pâtisserie، ولكن ما عرفوش العنوان ديالها. شكون اللي غيزيد يوضح لهم العنوان ديالها؟ هو العساس. لما ما لقاوش pâtisserie قال لهم تيسكنوا في واحد البيت، كانوا ساكنين معاها وتحولوا في واحد البيت، لان ذاك العساس كان قريب من ديك السيدة امينه، كان قريب ان تتحنن وتطبطب عليه. وهذا هو الحال ديال دوك البنات ديال الليل، تيعطفوا تيحنوا، ما كذبوش على الله، بعضياتهم تيحنوا، ومع والديهم تيحنوا، شي اللي عطاهم الله. وراهم ديك الدار، لقى دوك البنات ما بقاوش في ديك الدار. تيقول داك اللي ساكن البيت تيقول يهزوا حوايجهم ومشاو، ما عرفين مشاو. ولكن شكون هما هاد البنات؟ رجعوا عند ال pâtissier، تيقول ليه واش عندك شي كاميرات بين تصويرتها ولا ما تصورت ديك البنت كانت خدامه عندك ما خدامه عندك؟ جا واحد خوف في اللحظة اللي كانوا البوليس تما المرة الثانيه، وقال لهم لا، راه انا اللي دخلت تخدم، عندي واحد la carte nationale ديالها، فوتوكوبي ديالها. ها علاش اللي خدمت شي حد عنده لمدة طويلة لابد ما خصو يخلي au moins الاقل واحد photocopie la carte nationale، على الاقل، على الاقل. اللي خدم شي حد عنده على الاقل، الا كانت واحد المراة تجي عندك للدار لا وتجي عندك غير الاثنين والخميس، تتشطب لك وتجمع لك الدار وتمشي في حالها، والفد ديما تجي تقول خلي لك la carte ديالك، الله يرضي عليك، خلي la carte ديالك، نعرفوا غير العنوان ديالك بعدا، زعما توقع شي حاجة نسولو فيك وكذا وكذا، خذي الفوتوكوبي خليها عندك. واحد النهار جبت شي موس ودير شي مشكله، يعرفوها فوتوكوبي اللي بقات، ديك الفوتوكوبي اللي جبت داك خينا عرفوا شكون هي البنت ومشاو للعنوان ديالها، اي مشاو للمدينة اللي انطلقوا منها. مشاو ديك المدينة اللي هي مدينة قنيطره، وعثروا على العنوان ديالهم ولقاو بانهم خواتات، وجابوهم الشرطة القضية ديال قنيطره، تيبحثوا معاهم. كنا تما ولكن حنا ما دخلناش في هذا البحث، ولكن كنعرفوا كيفاش تيبحثوا. حنا تنساعدهم، تيجي الشرطة القضية ديال المدينة تنساعدهم باش يوريهم المكان والبلاصه فين غادي يخدموا، فين هي الدار، فين العنوان، الازقه، الاحياء، الشوارع اللي تيقلبوا فيهم هما. جابوا دوك البنات هضروا معاهم، قالت لي ايه، عاودت لهم القصه، قالت لي ايه، حنا مشينا خدمنا تما اختي في pâtisserie وهذه، وهذيك السيدة كان معاها واحد الليبي، تيعيطوا ليه تيقولوا ليه الليبي، هو اللي كان معاها، وكانت لينا قبل هذا من ضربها، قالت راه هو اللي ضربني، الليبي هو اللي ضربها. وانتم اش درتوا؟ حنا دينا السبيطار، قال لك اسيدي غيديوها السويسي ولا شي، حنا خفنا تموتوا شي حاجة نولوا حنا غادي للحبس. واش درتوا؟ مشينا في حالنا، مشينا في حالنا. مشيتوا في حالكم، طلقتوا البيت، طلقتي انت الخدمة وطلقتي انت البيت، هذاك كلها خلعه. وخفنا سيدي، خفنا خفنا. قلت اختي يلا نمشيو ندخلوا في حالنا، هي اللي كانت معاونانا وتعطينا وكذا كذا، وحنا خفنا من غيديوها السويسي، واحد الطبيب قال لنا راه غتموت، وسمعناها غتموت، راه السيدة ما حاش تعيش، حنا سلتنا في حالنا من السبيطار. داروا هاد المحاضر ديالهم وقال غتمشيو معنا لطنجه، داهم لطنجه تما اتمام البحث. شكون هو هذا الليبي؟ هذا الليبي تيمشي مع الاخرى، قالت لها معروف، هذيك البنت صاحبتها الاخرى ماشي مولات pâtisserie اخرى، كان معروف، كنا تيجي معها الديسكوتيك، تيجي من ليبيا، هو مغربي ماشي ليبي، تيعيطوا ليه الليبي حيت هو قديم في ليبيا وتيهضر ديك الهضرة ديال الليبيين. قالت لي هذا، ولكن اش تيدير؟ اش تيدير؟ اخوان مشاو les discothèques كانت تتردد عليها، وتعاونوا مع الفرقة ديال كما قال لي الاخ اللي كمل البحث اللي هضر معايا في هذه القضية كيف فين وصلت. واحد الوقت كنت نسولو بعضياتنا، تنسولو فين وصل فين وصل. هذيك الفرقة ديال الاماكن العموميه، هاد الفرقة كاينه في الشرطة القضائية وكاينه في الاستعلامات العامه. هاد الفرقة هذه في الشرطة القضائية وكاينه في الاستعلامات العامه، اللي يمكن في الاماكن العمومية ب les bars والرحال تيكون راسهم عامر، عارفين البنات، عارفين ديسكوتيك، عارفين كذا، عارفين les bars، عارفين. ساعدوهم وتمكنوا باش يجيبوا واحد البنات اللي تيعرفوا ذاك الليبي، تعرفوه مزيان، تعرفوا حتى السكنة ديالو. تيقول لك تيطلب شحال هادي، وكان قبل ما يكون معاني كان مع واحد بنت اخرى كان غيتزوج بها، هي فلانه اللي باقا تدور في الديسكوتيك، وجابوها واحد بنت شهادة تقول انا عارفه دارو عارفه كل شيء، وراتهم الدار ديالو ومشاو ليه، لقاو بانه في ليبيا وانه خصو يكمل 20 يوم تما باش يجي 10 ايام. داو عليه مذكرة بحث، ولما كان داخل الحدود شدوه الشرطة وقالوا له دير مبحوث عليك، مبحوث عليك. مشاو جابوه الشرطة ديال طنجه وجلسوا ما بحثوا معاه. تيقول هذاك الليبي. علاقته كلها كما كانت، كما قلت لكم انا تيقولها كاملة، كيفاش بديت معها، كيفاش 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 كيفاش، وداز بانه انا كنت نكره تاما. تيقول ما قلبت لها في حوايجها، ما مسيتهم، ما قربت ليهم، ما حتى شي حاجه. اداو تما للدار وتيشوف بان تيقول انا كنت شاري ليها شي حوايج كذا كذا، شدات كنت عاد جبتهم ليها، كانت حاطاهم هنا ما بقاوش. كان عندها شي ذهب ديالها، تنشري ليها واحد السلسلة وشري ليها واحد ال gourmette وشري ليها واحد كذا وكذا وكذا، ما بقاوش. وانا عارفه عندها الفلوس، هي ماشي تيكون عندها الفلوس، تيكون عندها الفلوس، تندور معاها مزيان، ما بقاوش. تيقول واش ما لقيتوش نتوما الذهب؟ تيقول لا. واش ما لقيتوش واحد الحوايج كانوا في واحد الكرتونه جداد كنت جبتهم ليها وكذا؟ ما كاينش. وما لقيتوش واحد كذا كذا؟ ما كاينش. قال لهم اسيدي انا ما سرقتش، ولكن شي واحد سرق، شي واحد سرق، شي واحد عنده الساروت وجا وسرق. شكون مشكوك فيه الاول؟ هما دوك جوج بنات، هادوك جوج بنات اللي داوها للسبيطار، ياك ما رجعوا للدار ديالها، راه عندهم الساروت، ياك ما رجعوا للدار وداروا شي الفعلة بلا ما يشوفهم العساس، ياك ما العساس عنده شي ساروت وجا سرق وراها. بعد هادو مشكوك فيهم الاولين، جابهم الشرطة القضائيه. العساس هنا نعيطوا عليه، تفكر، قال لهم شوف اسيدي، انا حاجة نقول لكم، البنات من داو هذيك البنت، انا كنت جالس لي داوها في الطاكسي، انا كنت عساس، شفت البنات بجوج دخلوا ودرت لهم غير بالمكتب وشوية لاباس، قال لي لا لاباس لاباس. ومن تما عاود شفتهم رجعوا للدار. البنات في الاول نكروا، قالوا ما رجعناش للدار، من السبيطار مشينا في حالنا، ولكن بعد تعميق البحث اعترفوا بانهم رجعوا للدار بجوج. رجعت هي اختها للدار، الكبيرة جرت الصغيره، الكبيرة عارفه شنو كان عندها، وتما هما يقشقشوا المويحيل كما تيقولوا، قلبوا حوايجها وجبدوا الذهب وجبدوا كذا وجبدوا كذا وجبدوا كذا. باقي ما عرفناش واش غتموت ولا ما تموتش. غاش ما مشات للسويسي وقال الطبيب ديال غتموت ما غتعيش. هما رجعوا للدار، رجعوا للدار وهزوا حويجات وهزوا الذهب وداك الشيء، اعترفوا، انتقلوا معاهم للدار ديالهم وجابوا ديك الحويجات اللي مسروقين، شي ذهب ديالها، الفلوس اللي داو لها وداو لها الكسيوه وداو لهم هادشي. شوف فين ورطوا رفوسهم، كان عندهم غير عدم الاخبار واللي عندهم السرقه. السيدة مات السويسي ومات في ديك الليلة فاش مشات ماتت، كما تيقول ذاك الضابط قال مات في l'ambulance فاش كانوا غاديين بها. اذا سرقه الاموات، سرقوا وحده ميته وهي جناية وتقدموا الجنايات. تقدم بولي بالجنايات على الضرب والجرح المفضي الى الموت دون نية احداثه، او ضربها ضربه ولكن ما كانش نيته باش غيقتلها، وما رحماتوش المحكمة لانه وقع ما يتخبط. لا قالت لي سير بحالك خرج وجاو الجيران خرج في حالتي، لا، تتسمى عنده العلاقة السببية بهذه القضية هذه. وتحكم السيد ب 15 عام، ودوك البنات تحكموا بعامين بجوج، هي واختها هذيك الصريخه. هذا جبدنا اليوم هذه القضية هذه، جبدناها العالم ديال الليل والعالم ديال الديسكوتيك والعالم ديال les bars وديال الشراب وديال داك الشيء، ولا شي حاجة تخرج من هذا الشيء فيها الربح. اذا قلت لكم خرجت شي بنت ربحت من هذا العالم، 1% ولا 2% تيربحوا من هذا العالم هذا. انا شفت وانا في واحد المدينة اللي فيها بزاف الحانات وفيها بزاف البارات، وخدمت في الدار البيضاء وداك الشيء اللي فيها، وخدمت في طنجه وداك الشيء اللي فيها، وشفت برا في الخارج وداك الشيء اللي فيها. هذا العالم هذا خيب، هذا العالم خيب، والغريب تيمشيو ليه غير البنات الزوينات، هما اللي تيقلبوا على هذا العالم. تتقول انا زوينة غندبر مزيان كلشي غيبغيني، ومن تمشي ذاك العالم تما فين تيمشي لها الزين وتيمشي لها الصحة وتيمشي لها كل شيء تيمشي لها تما، لان تما تتولي تتقد بحال la carte ديال التليفون تت périmée، ما بقاش خدامه، تتولي بنت périmée. تدوز العام الاول زوينه، العام الثاني مقبوله، العام الثالث مقبوله، العام الرابع ما تيبقى يدافع حد، لانه السهير والدير والقار وهذا والمشاكل المدابزه، عندك البوليس عندك كذا، تيولي يهبطوا بشوية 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 بشويه. كاين اللي تدوز غير عامين تعطي الدق مشات، 3 سنين تمشي مشات. شحال البنات كانوا نوارات شفناهم في هذا العالم، شفناهم كنا تنخدموا تنشوفهم، دابا تشوف في الطريق واحد الحاله، واحد الحاله، الا اللي سلتت نص الطريق، اللي يلاه تطلع مع شي واحد وتهبط راسها وتمشي تتزوج به وتخبي راسها. اما تقول انا حتى انا نبغي نتزوج على خاطري نتزوج، وما تنشوفهم مساكن تاكلوا العصا، تنشوفهم مطلقات تيجروا وليداتهم، وتبقى تعاود ديك الايام الخوالي ديال تمشي تجمع جلسنا وقصرنا ومشينا لواحد الديسكوتيك. لا طلع عطاه. نتمنى من الله الحلقة ديالكم، والسلام عليكم ورحمة الله.